تعالي شوفي رح يعجبك. البيت صغير شوي بس كتير صحي. حتى إنه قريب من كل شي. شوفي كتير هدوء وأمان بنفس الوقت. هلأ صح هو قديم شوي وبده تظبيط، بس بالمقابل سعره منيح. بدك تعيشي لحالك؟ مع بنتي. قولي هيك من الأول، فكرتك لوحدك. أنا بالشقة اللي مقابلك، فيك تحاكيني بأي وقت، ما في مشكلة. شو ما قلتي لي؟ عجبك؟ البيت بيناسبني. شو رأيك؟ مبدئياً ماشي حاله. صار فيك تطالبي ببنتك وما تخافي من شي. شايفة شلون؟ لقيتي بيت منيح وشغل ممتاز كمان. شو بدك أحلى من هيك؟ أنا لازم روح بقى. لسه بكير، نتغدى وبعدين بتروحي. ما فيني، بكرة عندي سفرة وفي ألف قصة لازم أعملها قبل. المهم أنت خليكي قوية وما تخافي من شي. إيمت جلسة الطلاق؟ ما بعرف، أكيد ما رح يطلقونا من دوني. لا يا غلطانة. رفيقتي كانت عم تتطلق، كان تبليغ المحكمة وكل وراءها تنبعت لمحل إقامتها السابق ببيت طليقة، بس هو كان يخفيهم كرمال ما تعرف توقيت الجلسة. صار الطلاق بدونها. ما خطر لي إنه ممكن يصير هيك شي. 30 الشهر. شكراً تفضلي. شكراً لا كثير. تنسي تراجعينا. كان في جلسة؟ ما خبروني. ايه عملنا جلسة واحدة بس انت ما اجيتي عليها. أنا حتى ما إلي خبر إنه جوزي رفع الدعوة، ما وصلني شي بهالخصوص. بعتناها على مكان إقامتك السابق. إيه، بس أنا ما عدت عايشة هنيك. شو يعني بدك يانا ندور عليكي؟ ما انك عايشة هنيك، بس ما خطر لك ابدا انه زوجك رفع دعوى طلاق عليكي؟ هاد اسمه اهمال يا خانم. يكون بعلمك جلسة تانية إذا ما أجيتي وحضرتي رح يطلقوكي غيابياً. أكيد بدي إجي، بس إمتى الجلسة الثانية؟ سألي السكرتيرة بتخبرك، بس لا تكوني بالصورة اللي ما بيحضر الجلسات بيكون عم بيقلل من احترام القاضي. عن جد ما كنت بعرف. إذا بضيع بنتي كرمال هالموضوع أنا صدقيني خايفة أفكر بالقصة حتى. رح أعطيكي نصيحة. شكراً لك. صحة وهنا. صحتين وهنا يا بك. سيد ستاس تفضل، هي لك. شو هي؟ من المحكمة؟ هذا استدعاء. قربوا جلسة الحكم لبكرة. كان لازم يكون الطلاق بعد أسبوع، بس هيك أحسن وبخلص بسرعة. ليش غيروه يا ترى؟ ما كتير فرق. برأيي في شي غريب. لا تقلق، كله حكي فاضي. كله حكي فاضي عندك. الشركة كمان شوي كانت رح تفلس، العيلة تدمرت وبتقلي حكي فاضي؟ بابا روق، مو مستاهل تعصب هيك. مو مستاهلة؟ حبيبتي قومي خلينا نروح نلعب بغرفتك. ماشي. يا عمري. ما في شي بحياتك بتتعامل معه بجدية. بس أنا بتعامل بجدية مع كل أموري. ما تقلق، كل شي تحت السيطرة. ما في لزوم تضايق حالك. ماشي، أنا رايح. ليش طايرين هيك؟ متأخرين على شي؟ روقي يا أريانا، بدنا نروح نحتفل سوا. عم نحتفل كل يوم تقريباً، بشو ما بعرف. أنا لساتني عشيقتك، ما عندي شي احتفل فيه. يعني إمتى ناوي تحكي لأبوك عني؟ روقي شوي. آه. بس شوية وقت ورح صير حر من يلينا ومن الديون ومن سيطرة أبي كمان. كيف ناوي تخلص من سيطرة أبوك يا ترى؟ أنا بعرف كيف. طيب ناوي تحكي له عني قبل ما تخلص ولا بعد؟ بكفي أريانا، حاجة تنقي. آخدك لنحتفل ونغير جو.
أنت ما بتحتفل على الهدا، رح تسكر مثل العادة وعندك محكمة بكرة. المحكمة تنظر لقضية الطلاق الجارية بين السيدة يلينا باكروفسكيا وزوجها السيد ستاس، وذلك عن طريق بيان المطالبة بسكن ابنتهم إليزا يودينا، والجلسة قائمة للاستماع لكلا الطرفين. حضرة القاضية بعتذر عن التأخير. مين حضرتك؟ مدعى عليه؟ تأخرت 10 دقايق. ليش مدعى علي؟ لأنه بهي القضية حضرتك بتكون المدعى عليه. وصلتك الدعوة؟ ايه. تفضل ارتاح إذا بتريد. تفضل ارتاح. المحكمة رح تقرر وين رح تعيش بنتكم لوقت ما تخلص أمور الطلاق بيناتكم. شو ممكن تقرر يعني؟ السيدة يلينا والسيد ستاز، المحكمة بتعرض عليكم تحلوا هذا الموضوع بالتفاهم. كنت بتمنى حل هالموضوع بالتفاهم. أنا ما بدي أحرم البنت من أبوها، بس بخاف إنه مستحيل تزبط. لا تتمسكني وتعملي لي حالك ملاك هلا. اهدى شوي سيد ستاس. لو سمحتي، بدون بيت ولا شغل ولا مصاري كيف بدها تاخذ البنت؟ زوجتك قدمت للمحكمة أوراق مهمة، بيان كامل بالدخل تبعها، بالإضافة لنسخة عن عقد إيجار بيتها، وكمان شهادة توصية من صاحب العمل. بس حضرتك عندك أوراق بتثبت مكان سكنك بالإضافة لشغلك ودخلك؟ أنا ستاس ميخائيل يودينا. تعرفي مين بيكون أبي؟ الحمار بيعرف إنه هالبنت لازم تكون معي. بس بما أني قاضية هون، قاضية ماني حمارة بالمحكمة المدنية، واضح كتير بالنسبة إلي إنه الأحسن للطفلة إنها تكون مع أمها من إنه تكون مع أب مانو متوازن. المحكمة أصدرت القرار لصالح المدعي. إجيت مشان آخذ بنتي. ممكن تورجيني بطاقة تعريفك؟ تعالي، لوين رايحة؟ ليزا، ليزا حبيبة قلبي تعالي. يا روحي انتي. ماما حبيبتي وين كنتي؟ ضبي لي أغراضها لو سمحتي، بدي أخذها. ماما أنا كتير اشتقت لك. وأنا كمان، لو تعرفي شو اشتقت لك واشتقت لضمك. مساء الخير سيد ميخائيل. مساء النور صوفيا. أنا رايحة هلأ. ايه ماشي، فيك تروحي. بدك يعني أجي بكرة ولا لا؟ كيف يعني؟ طبعا بتيجي مشان ليزا. بس ليزا اليوم أخذتها أمها. السيد ستاس ما خبرك بهذا الشيء؟ شو قلتي؟ الله معك. بالإذن. ألو ستاس، شو هذا يلي عم اسمعه؟ ليزا وينها؟ انت مو قلت انه كل شيء تحت السيطرة؟ بابا، ما عم بسمعك. أنا بنفق هلأ، بوصل وبحاكيك. إيه؟ بس أنا ما بيهمني هالحكي حتى لو القضية ماشي حسب القانون. أنا بدي تلاقي لي مخرج بهذا القانون يلي عم تحكي عنه، لا أقدر رجع حفيدتي لعندي بأسرع وقت. ما رح اسمح لها تاخدها. ما بيهمني كيف، حل لي هالموضوع.
نعم. بدي رأيك بخصوص الجيولوجيا تبع المنشأة الجديدة. إذا مو فاضي فينا نأجل الموضوع. كوستيا، ما فيك تحل الأمور من راسك ولا ناوي تقضي حياتك عم تركض لعندي لحل لك أمورك؟ ليش معصب؟ شوفي، هاي الحقيرة أخذت ليزا. قصدك يا لينا؟ مين غير هاي الواطي؟ مين غير مين بيقدر ياخد حفيدتي مني؟ خلص اهدى شوي، لا تعصب وتضايق حالك. شو رأيك نلتقي؟ نقعد بنشرب كاس وبتروق أعصابك شوي. ما بيصير تضل لحالك. راح يجن جنوني. معناتها بنلتقي بالبار. أنا كتير بحاجة لهيك شي. ساعة وبكون هنيك. ماما بتحبك وبتموت فيكي. ماما بتحبك وبتموت فيكي. شو حلوة، ما علي أنا أجربها؟ أكيد حبيبتي، هذا دبدوبك شغلي. ماما بتحبك وبتموت فيكي. ماما وأنا كمان بحبك كتير كتير. يا حبيبة قلبي، مستحيل بعد عنك مرة تانية لو شو ما كان التمن. ما أحلى هالضمة. يا روحي يلا صار وقت النوم. رح تحكي لي حكاية مثل ما كنتي تعملي؟ تكرم عيونها حبيبتي. يلا تسطحي. صباح الخير. صباح النور. اعذريني اجيت بدون موعد. ممكن نحكي شوي؟ مو مشكلة، تفضل بس سكر الباب وراك على مهلك. ليزا نايمة. ماشي. ليكي أنا بفهمك كتير منيح. هي بنتك بالأخير، بس ميخائيل كتير تعبان، ما في يعيش بدون حفيدته. ما بيهمني. لما زتوني بالشارع بلا بنتي ما فكروا بحالتي. أكيد هي بنتك وهذا حقك، بس حسب ما بعرف ليزا عندها جد واحد. عندها أم وحدة كمان. بترجاكي تهدي ماشي؟ هلأ لا تقولي ولا كلمة، بس فكري بالموضوع. مو مطلوب منك إنك تتخلي عنها أبداً. هو بده يشوفها من وقت للتاني بس. طيب بشوف، رح فكر بالموضوع. بعتذر على الإزعاج. سلام. لساتك هيك كل نهار؟ مو كله. رحت على السوبر ماركت. شو؟ رحت على السوبر ماركت. أساساً أنت ليش بالبيت؟ أبوك قالب الدنيا عليك، بدل ما تهدي رح تخليه جن. بكفي أريانا، ماني ناقصك. ستاس، حاجة تخبص. اصحى على حالك وركض لعند أبوك. بكرة بروح. لا اليوم بدك تروح وهلأ كمان. ما فيني سوق وأنا هيك. اطلع بتاكسي. لازم تكون جنب أبوك هالفترة، مو تخبي راسك مثل النعامة.
يلا استعجل شوي. جهز حالك. لك وين اختفى هاد؟ ها ليكو. شوفي، هذا المفتاح رح يأمن حياتنا، ما لازم يضيع أبدا. هذا مستقبلنا. قلت لي مستقبلنا ستاس؟ مستقبلنا عم تدمره طليقتك. بتعرف ليش؟ لأنك ضيعت بنتك اللي أبوك عطاها نص أسهم الشركة. ومين المسؤول عن بنتك لتكبر وتصير راشدة؟ انقبرت عطيت طليقتك أهم ورقة بحياتك. مثل ما أعطيتها إياها باخدها منها. افتحي الباب. استاذ لو نادي سمحت لليزا. روح، مانك وعيان شو عم تساوي؟ بدي روح من اخذ هون. بنتي من هون. روح بكره بنحكي. بدي اخذ بنتي مو بكيفي. ما فيك تاخذها، هي بوصايتي. بدي اخذها وغصب عنك. أنا رح أدق للشرطة. بعيد عنها لورا، بعيد. راح اخذها. ما راح اسمح لك تبعديها عني، عم تفهمي؟ راح اخرب الدنيا فوق راسك. راح ارجع اخذ بنتي، راح اخذها منك، راح اخذها. بعد عني انت الثاني. يلا فوت لجوا، فوت. مالك شايفتي عم تهجم عليها بده يخطف بنتها؟ بتشوفي شو راح اعمل فيكي. فينا نستخدم معها حيالله اسلوب؟ مثل شو مثلا؟ ممكن نخليها تسكر؟ ما بتشرب بنوب. مو مشكلة، فينا نشربها غصباً عنها أو منحط لها مخدر. بياخدوها على المستشفى وبيحطوا لها سيروم، وهيك بنحصل على ورقة عن وضعها الصحي ومنقدمها للمحكمة فوراً. لا، خلينا نتركه، هذا آخر حل. المفروض يكون في أسلوب قانوني لتبقى الطفلة مع أبوها. مالي متأكد إنه هذا الحل موجود. بالحقيقة المحكمة بتخلي الأطفال مع الأب لأسباب كتير استثنائية. لا تشرح لي ليش ما بيصير، بيهمني تلاقي لي طريقة أو ثغرة بالقانون. ما عم بدفع لك مصاري كرمال تسمعني هالعلاك. إذا ما بتقدر مشكور، الله معك. هعمل كل شي بقدر عليه. حلو كتير، صارت غير شكل هلا. ليزا، ماما حبيبتي، ما شفتي لي شالي؟ لا، أنا حاسة إنه معك، أخدتيه لتلعبي ونسيتي. ماما أنا قلت لك لا يعني لا. أوه شو؟ زارة، من وين بتجيبي هالحكي؟ ماما معلش تجي؟ آسفة كتير على الإزعاج، بس بدي خدمة. تقدري تقعدي مع ليزا؟ لازم أطلع، عندي شي ضروري، بس للأسف ما في حدا يقعد معها. بقعد معها يا روحي، بس أنتي لوين رايحة بهالليل؟ أنا عندي يا لينا ما بطول. بصراحة بدي روح شوف طليقي. هاد نفسه اللي إجا تهجم عليكي؟ هلأ بعت لي مسج، ما بعرف، يمكن شربان كتير، طلب إني روح شوفه بسرعة، وقال هو بده يقتل حاله. برأيك عم يكذب؟ ما لا بنتي، روحي لعنده. الرجال بس يسكر بيصير مثل المجنون. إذا صار معه شي لا سمح الله ما رح تسامحي حالك. ايه معك حق. طيب أنا ما رح طول. طيب تفضلي. ستاس أنت هون؟ ستاس عم تسمعني شي؟ ستاس
شو عم بيصير؟ ما عم بفهم شي، وينه؟ شو هالحظ؟ آخ، يا ربي أنا ليش غبية هيك؟ شو اللي جابني على هالمكان؟ شو كيف إن شاء الله ما عذبتك؟ لا نامت فورا. طمنيني، انت شفتي زوجك؟ لا، وبتعرفي شو؟ ما عاد بدي اسمع باسمه. بس ما يكون ضايقك بشي؟ لا ما تقلقي، ما صار شي. طيب أنا رايحة. شكراً إلك، عذبتك معي. شكراً، الله معك. على ما يبدو هي ما حادثة انتحار. ما في رسالة انتحار. طيب في شهود؟ كمان ما في. البناية قيد الإنشاء وما فيها حدا أبداً، فما حدا شافه غير هيك عتمة. ما لاقوا شي معه غير شهادة السواقة. والحارس لقى الجثة من ساعة تقريباً. لقيتوا معلومات تانية تفيدنا؟ ايه لقينا. بالصدفة الحارس شاف آثار دم بأحد الطوابق. هلا عم تفضي الموضوع. معناها جريمة قتل. مين على الباب؟ افتحي الباب، نحن الشرطة. حضرتك بتكوني يا لينا؟ ايه أنا الرقيب فاديم سميرنوف، معي أمر بتوقيفك بتهمة القتل. أنت شو عم تحكي؟ أنت متهمة بقتل زوجك السابق استاس. طلعي منيح. بتعرفي شو هاد؟ ايه طبعاً بعرف، هذا شالي. أنا كنت مفكرته ضايع. وين ضاع يا ترى؟ عفواً مدام، عندك الحق ما تجاوبي على أسئلة المحقق. وليش ما جاوبه؟ ما عندي شي لخبيه. أنا كنت مفكرة إنه بنتي ليزا أخذته لتلعب فيه وضاع منها. أها، ويمكن جوزك مسكه لما كنتوا عم تتخانقوا. ما تخانقت معه ولا شي، أنا حتى ما شفته من يومين. لشو ما عم تصدقني؟ طيب فيك تفهميني هذا الشال كيف ضاع ووصل لإيد زوجك؟ ما عندي فكرة بنوب. قلت لك ما بدي ألعب معك. أهلين يا بيك. جدو أنا ما بدي ألعب معه. طيب مع جده ما بدك تلعبي؟ بدي ماما، وينها؟ تعالي لعندي حبيبتي. خدني لعند ماما، بدي روح لعندها. ما بقدر. من بعد اليوم ما في ماما. طيب بابا؟ حتى بابا ما في. للأسف أبوكي اضطر يروح للأبد. بابا عايش بالسما هلا. ماما بالسما معه كمان؟ ميخائيل، ما تقلي إنه الحياة تستمر بعد موت استاس. هذا ابني الوحيد يلي طلعت فيه من هالدنيا. ما فيني انساه بهالبساطة.
حاسس فيك. استلم الشغل بهالفترة. الشركة ما لازم توقف شغلها أبداً. أوكي، أنت ما تاكل هم. هي الحقيرة دمرتنا. فوتي وخلي وشك على الحيط. يلا تفضلي. صدقني ما قتلت حدا. خلصيني. قلت لك ما قتلت حدا. طلعوني من هون. أنا ما قتلت حدا، طلعوني من هون. يا ربي ساعدني. شو أعمل؟ رح أجن. شو عم تعملي هون؟ رفيقتك اللي قتلت ابني. يا لينا من زمان ما عادت رفيقتي. ستاس بالنسبة لإلي كان صديق مقرب كتير. بس ما كان صديقي. يمكن ما كنت بعرف ابني منيح. قضيت كل حياتي عم سيطر عليه. كنت اضغط عليه دائما. بس انه نحكي مثل ما الاب وابنه بيعملوا بالعادة ما لحقنا ابدا. كيف كان عايش؟ شو طموحه؟ بشو كان يفكر؟ كيف كان ينظر لي كأب؟ للأسف ما بعرف. حتى ما كنت بعرف شو بيحب وشو بيكره. كان يحب الحفلات. الكل كان بيعرف. بس أنا ما كنت بعرف. ليش أخذت هالدواء؟ لقلبك؟ للأسف قلبي ما عاد مثل قبل. معناتها خليني وصلك. ما فيني أتركك بهالحالة. ماما بتحبك وبتموت فيكي. ماما بتحبك وبتموت فيكي. ماما بتحبك وبتموت فيكي. ماما بتحبك وبتموت فيكي. أهلين يا بيك. بتحبك وبتموت فيكي. مساء الخير. مساء النور. ليزا، ماما بتحبك وبتموت فيكي. ماما بتحبك. ليش ما كبيتوا هالقرف؟ شو ما في بالبيت غير هي اللعبة النحس؟ ماما بتحبك وبتموت فيكي. أنا آسف، ما كان قصدي حبيبتي.
خلص يا روحي لا بقى تبكي، اهدي يا حبيبتي لا تزعلي خلص. شو رأيك نطلع على غرفتك ونلعب شوي؟ يلا تعالي نلعب شوي وبحكي لك حكاية. ايه ما بدي شي. ليزا حبيبتي كيفك؟ تتذكريني مو هيك؟ أنا خالته أريانا. هاد دبدوبك؟ ماما جابت لي هالدبدوب هدية. ايه حبيبتي بعرف، ودبدوبك بجنن. تعي لعندي، يلا تعي. خلص يا روحي، خلص حاج تبكي. رح نروح أنا وإنتي على غرفتك ونقرأ قصة حلوة. شو كانت تقرأ لك الماما؟ عن الأميرات. عن جد؟ أميرات مثلك؟ شو رأيك بقصة ليلى والذئب؟ ليزا نامت. أنا لازم روح، تأخر الوقت وعندي شغل. ماشي ما في مشكلة. أريانا، فيك تضلي عنا لفترة قصيرة منشان تساعديني بليزا، هي بتحبك وبترتاح معك. برأيي لازم تسافر أنت وياها، على الأقل هي الفترة. أنت بحاجة تغيير جو. ما بقدر، قبل ما ينتهي التحقيق بقصة الانهيار ما في أطلع لمكان. ممنوع من السفر. بترجاكي أريانا عيشي عنا هالفترة، ليزا بتوثق فيكي. طيب ماشي، رح أبقى معها. شكرا لك. بالنظر إلى أدلة الشهود بالإضافة إلى الأدلة التي لدينا فضلاً عن بشاعة الجريمة، وبموجب المادة 105 تسجن المتهمة ييلينا باكروفسكيا تولد 91 لمدة 8 سنوات في مجمع العمل الإجباري للنظام العام. الحكم ينفذ من هذه اللحظة. انزلوا لشوف. ليش واقفة عندك؟ انزلي. يلا استعجلي من عيوني. كيفكن؟ بعد زمان يا صبايا. أهلا وسهلا ناتاشا، شو القصة؟ ما طولتي الغيبة هالمرة. اشتقت لكم كثير، شو أعمل؟ ما في بعد عنكم. القلوب عند بعضها. أنا كأني بعرفك، حبيتها. شو كترانين. شكلك مو غريب علي. يمكن مستشبهة فيني. لا ما أغباني. شفتك على التلفزيون، كنت وقتها عم طقحنك بقسم العجزة. تخيلي أيدا، هي الحلوة شلفت جوزها من على السطح مشان تلطش كل مصاري. شاطرة ماشكا، ما بيخفى عليكي شي. احذري شو، لازم نشرح لها لهالقطة قوانين القاووش عنا. قربي لعندي. نحن عنا الأغنياء بيدفعوا ضريبة أكتر من البقية. بدك تعيشي بسلام؟ بس أنا ما معي مصاري بنو.
هاتي لشوف. لا، شوفوا البقية إذا بدكن، بس هذا لا. هاتي وليه؟ أعطيني الصورة. استني، مين اللي بالصورة؟ فرانسوفا. حاضر. لارينا. حاضر. أجافا. حاضر. شكلك يا تافهة مو عرفانة مع مين أنا. علقتي. حاضر. بقبرك بأرضك عم جورجيا. تفهمي؟ حاضر. جيسيكا. حاضر. جوزيفين. حاضر. حاضر. بورا. إيه بعدي عني رح تموتيها شبه. انتهي بحالك. شو عم يصير عندك؟ كاتاليا. وقفي بالصف لشوف. طولين. ما عم تسمعي الحكي؟ ليتس. حاضر. شو عم بيصير عندك؟ نيروشنا. كله رواق ما في شي. كل شي منيح هون. لينا. انتو شو عم تقولوا؟ حاضر. كانت رح تموتها للمخلوقة. مين اللي انضرب؟ أنا. قولي لي مين اللي عمل فيكي هيك؟ أيدا. ما رح تعقلي؟ شكلك اشتقتي للمنفردة. تعالي لهون. أيامك هون صارت معدودة. ماريا تيريزا. حاضر. الحياة هون أصعب من ما بتتخيلي. حاضر. إذا بدك تحشري أنفك بكل شيء ما رح يتركوكي بحالك. جوزيفينا. ايه موجودة. ريهانا. حاضر. كل يوم نفس الأكل. أحسن والله قرفت عمري. عادي هون. شو اسمك؟ نينا. يا لينا. كلي. صعب كتير تسميه أكل، بس تطلعي عليه مثل كأنه دواء لجسمك. انت لازم تضلي قوية لتقدري تواجهي الحياة هون. أنا ما قتلت حدا، آخر همي حبيبتي، ماني قاضية. ليش ما حدا عم يصدقني؟ حسيت إنك حدا منيح، بس قتلتي أو لا؟ من وين بدي أعرف؟ كل يوم بشوف أشكال ألوان. ممكن تسمحي لي أحكي لك؟ أنا بحاجة لأحكي مع حدا يكون مصدقني. آسفة ما كان قصدي. شوفي هلا كمان. شوفت عينك ستنا، دلقت عليها الشوربة. مانك متضايقة ما هيك؟ شوفي ما أنا متضايقة. عشو عم تطلعوا وانت وياها؟ يلا التهوا باكلكم. بتعرفي ليش أنا مو بالمنفردة؟ لأني اشتريتهم، بس انتي هلأ مديونة إلي يا شاطرة. عدادك شغال، إذا ما دفعتيلي رح آخد روحك، رح موتك. مفهوم؟ جديدة. تعي معي. متعودة تشتغلي؟ مو وشها وش باين عليها نايطة وما بتعمل شي. رح تشوفي شلون رح تعذبك. بتعذبني بتروح على المنفردة. هذا محلك، روحي من هنيك. يلا على شغلك. لك حاجة طحنك، الكل على شغله.
شو عم تعملي؟ هي كسرتها مشان ما تشتغل. لا مو صح. بتخربي شي تاني بيعاقبوا كل الفريق وبيعاقبوني أنا كمان، وأنا مو ناقصتك، عم تفهمي؟ لهيك اشتغلي مثل الخلق، يا أما بتلاقي حالك بالمنفردة. شو؟ وصلت الرسالة؟ لسه ما شفتي شي يا قطة. ولا كان يخطر لي إنه عم نتاجر بشغلات مغشوشة. وبعدين عرفت بالصدفة إنه جوزي كان عامل ورشة صياغة سرية، ولما انكشف هالشي قامت الدنيا وما قعدت، وبلشت الناس تهاجمني. الشاطر اللي طالبني كانوا مفكرين الذهب معي. جوزك شو؟ ترك مصايبه علي وهرب. تشربي؟ لا. ولا للحظة فكرت إنه ممكن يساوي هيك. أنا كمان ما فكرت إنه ممكن أتقاسم بنتي مع جوزي، وليكي وين صفيت بالأخير. لكان هي بنتك مو هيك؟ البنت يلي معك بالصورة قديشها حلوة. فكرة إنه ممكن تنطرك؟ بعد 8 سنين بتطلعي ختيارة ودوبك تمشي، ما رح تعرفك حتى. أي من هلأ نسيتك. بكل الأحوال ما رح تنطرق. ماشكا، فكري منيح مين رح ينطرك بس تطلعي من هون، لهيك اتركيها بهمها. انت التهي بحالك. أنا أمي ناطرتني ورح تشوفني عم المهم تفهمي. بنتها لهالمسكينة ما رح تتذكر اسمها. وقت تشوفها. تعالي يا بنتي، أنا اللي قتلت أبوكي، تعالي اشتقت لك. حاج مسخرة. اسمعي هالكلمتين يا حلوة، انتي مديونة لإلي، ولبين ما تدفعي رح تعملي كل شي بطلبه. تركيها بحالها بقى. نينا، التهي بحالك ولا تتدخلي، وبعدين هالأشكال ما بدها مين يحميها. انتو بتعرفوا إنه هي مديونة لإلي، هذا حقي وبدها توفيه. مالك عندي شي؟ تركيها. إلي ولا ما إلي؟ يا لينا، عندك زيارة. يلا فوتي، خليكي قاعدة بمكانك إذا بتريدي. حبيبتي، أنا عرفت من الجرايد، ما عم صدق. مستحيل، أنتي ما بتعملي هيك شي. بترجاكي قولي لي بنتي، أنتي ما دخلك ما هيك؟ ما فيني أعيش هون ماما، أنا رح موت. حاسة بحياتي ما رح أقدر أطلع من هالمكان البشع. خايفة ما أقدر أشوف ليزا مرة تانية. بترجاكي خلص، لا تحكي هيك. اهدي بنتي، حبيبتي، تنحل، لا تبكي. بترجاكي خلص، أنا رح لاقي حل. بس أنتي ما لازم تيأسي، إيه؟ تحملي كرمالي ولا تبكي. هاي المرة شو دخلها؟ نحن عم نحقق بقصة البرج. ايه بس الجريمة صارت فوراً بعد مشكلة الانهيار، وجوزها كان المدير التنفيذي تبع الشركة بهذا الوقت، في رابط بيناتهم. صباح الخير، بخصوص الاجتماع الكل جاهز، ما بقي غير انت وبافل، والملفات اللي طلبتها كلها صارت جاهزة. طيب جايين. يلا. شو مانك جاي؟ مبلا. اسمع، انت بتقدر تأمن لي مقابلة مع يلينا عن طريق شي حدا من معارفك؟
رح أشوف، رح أعمل جهدي وأتصل تليفوناتي، بلكي بيمشي الحال. أنا معتمد عليك. مرحبا شباب. أهلين أستاذ. يلا جاهزين. مفكرة تسرقي هون؟ أنا كنت عم ساوي لعبة لبنتي وعم باخد الشقف الزايدة اللي هنن على الكب. ورجيني إياها. خيطتي من قبل؟ مبين خياطتك راكزة، العروة ظابطة معك، والدرزة كمان. تقدري تعملي جاكيت ولا لا؟ بقدر ساوي. إذا اشتغلنا سوا رح تكون طاقة الفرج انفتحت لك. خدي خبيها. تفضلوا صبايا. نحن يا يلي سلام عليك. حلو. ظريف اللي جاي شي والله. يلا تفضلي. قليلة نحن. ايه استنوني شرفوا يا بنات. جايين شو مفكرين رح تتوازعون لحالكم؟ هاد الشهر رح نعيشه بسلام. طمني ما حدا وانتي يا قطة ما تنسي الدين تبعك. ماني نسيانتك. لا تكونوا طماعين في غير روحي انتي. لا بقى تتأخري. يا صبايا، هاي شوية فواكه الكل يتضيف. تفضلي هي كثير طيبين. شو المناسبة؟ وأخيراً رح أطلع منهم. عن جد؟ خلص أنا أخذت، خذوا الباقي. ليش عم يسمحوا بالإفراج المشروط؟ لا تنطري هيك شي منهم. حاج قطعة اللي تولى قضيتي بيرشنيف سمعانة فيه؟ لا. محامي كتير شاطر بس تكلفته كبيرة، لهيك اضطريت أدفع له كل المصاري يلي معي. الحرية غالية حبيبتي. هي كثير طيبة، أنا بحبها. بتعرفي إني زمان ما أكلت فواكه والله. وأنا اشتقت لحياتي الطبيعية برات هالحيطان. أنا بعمري ما حبيت الشوبينج، بس هلأ جاي عبالي افتل كل الأسواق، اصرف بلاوي مصاري واشتري كل شي مو لازمني، وبعدين اقعد بكافيه واحمل هالأكياس هي واشرب قهوة. هاي الشغلات البسيطة فجأة بتصيري تقدريهم بس تفقديهم. نينا، قليلي، انت متأكدة انه هذا بيرشنيف هو عن جد محامي شاطر؟ لحد هلأ ما خسر ولا قضية. طيب لو سمحتي فيك تساعديني لأقدر أوصل له؟ أكيد، أنا بخبره عنك. كاسك بصحة النجاح. نحن الاثنين رح نطلع من هون عن قريب. صباح الخير للكل. أهلين صباح خالي النور. أريانا. ليزا حبيبتي، طلعي شوفي شو جبت لك معي. هي الهدية الحلوة لإلك. شو جايبتيلي؟ يلا رح ورجيكي إياها. شوفي. ياي بيت حلو كتير. شايفة؟ بيت حقيقي. بس عجبك؟ مين هدول؟ هدول ماما وبابا. شو حلو. وهدول أولادهم. وهذا هذا جدهم كمان. طلعي هون في كذا طابق، غرفة لكل واحد من هالعيلة، بيقدروا يشوفوا حالهم بالمراية. رح اترككم براحتكم، شوفكم المساء. شوفي هون في تخت كبير. ايه وفي كراسي. طبعاً. وغراض مطبخ كمان. بدك نفتحها؟ ايه. بتساعديني؟ نامت وأخيراً ما قدرت تشبع لعب بهالبيت. شكراً كتير إلك. على شو؟ على إنه خليتي ليزا تضحك من قلبها. بالحقيقة أنا كنت أحلم بهيك طفولة بصغري، لأنه بابا تركنا وأمي ما قدرت توفر لنا كل هالشي. بس هي وعدتني إنه بس ترجع تتزوج رح تجيب لي كل شي بدي إياه. تخيل إنه كل يوم كنت أدعي
يا رب أمي بسرعة تتزوج، يا رب أمي بسرعة تتزوج. وماما بالآخر تزوجت، بس بدل ما تجيب لي ألعاب جابت لي أخت. والألعاب صارت إلها، ولهيك أنا اليوم حققت حلمي اللي حلمت فيه وأنا صغيرة. وهديتي حلمك لليزا. إيه، لما تصير تعطي من قلبك رح تكون بقمة السعادة. أنا نعست. تصبح على خير. وأنت من أهله. تحركي تحركي. صباح الخير. اسمي بافل يورومن. أنا بكون صحفي وحابب أحكي معك لو سمحتي. تفضلي ارتاحي. وأخيراً إجيتوا؟ أنا فكرت إنه ما حدا ممكن يوصل لي بقى. أنا قولي. صدقني مو أنا اللي قتلته لجوزي. آخر مرة شفته فيها كانت قبل ما يموت بيومين. بفهمك، بس أنا كنت بدي أحكي معك عن شيء تاني، مو عن هذا الموضوع. أنتِ بتعرفي أي شيء عن انهيار البرج يلي مسؤولة عنه شركة والد زوجك؟ بس شو دخل البرج بالموضوع؟ هو موضوع التحقيق تبعي، وأنا كنت عم أكتب مقال عن هالشي. طيب شو عن إنه أخذوا طفلة صغيرة من أمها وأم تدمرت حياتها كرمال شي ما عملته؟ ما بدك تكتب عن هذا الشي كمان؟ أنا بعتذر، مقدر وضعك كتير، بس بتمنى كمان تحاولي تفهميني. موضوعنا بيتعلق بالأبنية، اختصاصي التحقيقات يلي بتتعلق بالأعمال، فبتمنى تعذريني. لا، أنت اللي بدك تعذرني. ما بقدر ساعد حضرتك بشي. ما عندي أي فكرة عن الموضوع. إذا بتريدي يا لينا اسمعيني شوي. في ضحايا راحت بانهيار البرج وزوجك كان مسؤول عنه. لو سمحتي نحن خلصنا. وين حطها؟ حطيها هنيك. مو هيك. هيك. بصراحة حلو كتير. إيه. بس هون بده شوية تطريز مثل اللي عملتيه على الجاكيت. بتخيل بيطلع أحلى. إيه بطرزه. اتفقنا يا لينا. هدول مستعجلة عليهم كتير، يعني بدي إياهم بأسبوع. بعد أسبوع؟ ماشكا رح يطلعوها بهاليومين، ومحل المديرة التنفيذية رح يفضى. فهمتي شو بقصد بهالحكي؟ طبعاً فهمته. وراتب المديرة التنفيذية أكبر ما هيك؟ هالشي أنا بقرره. لازمك مصاري؟ علي دين. ماشي، اعملي يلي قلت لك عليه، بزد لك المصاري شوي. شكراً لك. يلا روحي على شغلك، دوبك تلحقي الطلبية بأسبوع.
شو هالحلاوة كلها؟ خياطة ممتازة، خسارة تضيعي وحدة مثلها. وليش لا ضيعها؟ سمعت عم تحكي مع نينا بدها تشوف بير شنيفة مشان يخلصها من هالعذاب. هذا محامي؟ قال مو خسران ولا قضية. بخونفة حاضر. سونزفا حاضرة. عايدة ليك نيستنا. شرفة حاضر. يلينا حاضر. ماشكا ليكني. بدهم يلينا جوا. باكروفيسكيا تعالي لهون. لوين رايحين؟ رايحين على المنفردة. ليش على المنفردة؟ أنا شو ساوي؟ فسدت عليكي رئيسة الفريق، خالفتي النظام بمعمل الخياطة وفي شهود، رح تقضي 7 أيام. بس أنا ما سويت شي. ما بتفرق معي، أنا إجاني أمر وعم نفذه. طيب خليني أحكي مع حدا. أمي جاي لهون بكرة وضروري كتير إني خبرها عن المحامي. ما بقدر فيدك بشي، أنا بس بتجيني أوامر وبنفذها. شباب الغدا صار بالكيفية يلي طالب. يستموا على القهوة. لسه ما شربتها اليوم. ما بقدر قاوم ريحتها. ما قلت لي وين التقرير يلي طلبته عن معمل تيمور؟ من امتى وعدتني تقدم التقرير؟ شو قصتك؟ صار لك 2-3 مو على بعضك. أعطيني يومين. ماشي. احكي لي عن روحتك، كيف كانت؟ فظيعة. للأسف رفضت تساعدني. ما في شي بخصوص هالقضية عم يزبط معي. شو كنت ناطر منها لكل مخلوقة قتلت زوجها بكل برادة قلب؟ معقول ترضى تساعدك؟ بجوز ما قتلته. ما بتشبه المجرمين. لا. كيف اكتشفت هالشي بقى؟ من أسلوبها بالحكي، من نظراتها. ما بعرف بس عندي إحساس قوي إنها بريئة. عاملتي لي فيها اضراب. هذا تاني يوم ما بتاكلي فيه شي. يلا تعالي المديرة طالبتك. بس أنا تعبانة، ما فيني أقوم، ساعديني. ما رح نساعدك، قومي لحالك. الخط على الخط، ما في ميلان. مبين عليها محترفة. قلي لي شو يلي زعجك فيها؟ الخياطة يلي قبلها كانت أسوأ. عم بتخرب أدوات المشغل، غير هيك لقطة كذا مرة عم تسرق. حاجة الفيوت دوري علي. ليش عم تفتري عليها؟ بصراحة ستنا سمعت بدها تعين محامي شاطر مشان ترجع تفتح ملفها. خايفة يطلقوا سراحة على بكير، وانتي هلأ بلشتي تمشي طلباتك؟ يلينا برا فوتها؟ فوتي لشوف. تعالي لعندي. عم يقولوا إنك شاطرة. عن قريب عيد ميلادي وصيت على فستان على الانترنت، إجا مضروب كالعادة، وبالمحلات ما عم لاقي طلبي. أغبية، بتلاقي تياب لبنات نحاف، يا أما تياب عجايز. المهم بدي منك تخيطي لي فستان ب3 أيام. وإذا ما بتلحقي، هي بتعرف شغلة معك.
ما بدي أعرف شو ممكن تعمل فيكي. الأحسن لإلك تلحقي تساويه. طيب، رح ساوي. بقدر أعمل لك إياه بيومين، بس بترجاكي أعطيني إذن زيارة. أمي بدها تجي لهون لعندي. بكل وقاحة عم تحطي لي شروط؟ ماشي، انت خيطيه بالأول، بعدين منشوف. ليكو صار جاهز. رح تخيطي لي واحد مثله. ولا أقول لك بلا، إذا عرفت المديرة إني عملت مثل فستانة بتجن وبتبعتني على سيبيريا. برافو عليكي، طالع بجنن. قلتك رح يسمحوا لي شوف أمي؟ أنا رح أقنعهم. شكراً إلك. ايمت فيني احكي مع امي؟ هلا شوي وبتحاكيها. مثل ما قلت لك، مفاجأة على الملكان بتجنن مثل ما طلبتيه، ومن تحت كشكش بابيوني مثل يلي بالمجلة، نفسه تماماً. شوف بعدين بقرر. إذا كل شي مثل ما عم تقولي رح كافيكي، مع إنه بعرف كتير منيح هالطلبات يلي بتجيكي بتاخدي أكتر من راتبي. شو هاد؟ أنا ما دخلني بكل هاد، صدقيني ما كان هيك من شوي. هاي الخبيثة يلينا ساوت فيه هيك لتعاقبني. بورجيها حقيرة، هي اللي ساوت بالفستان هيك. رح أعاقبك عقاب ما بتتخيليه أبداً، ورح أكتب لك كم كلمة حلوة بالملف تبعك، حتى بالمقابر ما رح ياخدوكي تحرسي. بشو متخيلتيني بدي روح على عيد ميلادي هلأ؟ بالبدلة؟ ليش واقفين هون؟ دبري حالك بالوقت اللي معك لتصلحيه، وإلا أقسم بالله برجعك من محل ما طلعتي، وبحياتك ما عاد تطلعي من المنفردة. مكانها هونيك أساساً. استني دقيقة كرمال الله، استني. ما تاكلي هم، أنا هلأ رح ساوي فورا. هي بعد ساعتين طالعة. ساعتين؟ خلص أنا رح خلصه قبل هالوقت. بلحق إني ساوي، صدقيني بوعدك. يلا بلشي، الوقت عم يروح. قلتلك ما كان في داعي تتشفتري، وهلأ انقبري اشتغلي من جديد. رح زبطه. يلا يا لينا. مع السلامة ست لودميلا. الله يسلمك. ست لودميلا وقفي شوي، الفستان صار جاهز. بترجاكي وقفي، هذا فستان حضرتك جاهز لتلبسيه. خليه إلك، ما بلبس هيك بهدلة. طلعي عليه بعدين قرري، رح يعجبك كتير أنا متأكدة. صار أحسن من قبل. خديه منا. شكراً إليك. خدي العمى فوضوية، ما في الواحد يسترخي شوي؟ وهي يعني انت نظيفة؟ عاشتك حكي فاضي، كل غراضك. بتوقع ضبيت كل شي. اي انا شفتك بعيني. بكرة على موسكو لمراجعة القضية، وبعدين رايحة بوشي على بيتي. روقي، ليش زعلانة؟ مانك مبسوطتي لي؟ شو عم تحكي نينا؟
حالة مرتبة. طبعا مبسوطة وكتير كمان. لا بقلق. قلت لك بأحلامك بتغلبيني. بس هدول التنتين رح ياكلوني بلا ملح من دونك. بدي أحكي لك قصة عن مرة بحبها. ستي فاليا كانت مناضلة، كانت تقلع الكل من عندها إلا أنا. كانت تحبني وتحكي لي قصص. بوقت الحرب كانت أسيرة وبعدين انسجنت لأنه استسلمت للألمان. قدرت تقاوم كل هالشي، انسجنت وعاشت الحرب وبعدها عاشت حياة طويلة. لو عليها بتعيد حياتها. السمك الميت بيسبح مع التيار، بس العايش بيسبح ضده. يا لينا، انتي عايشة وبدي اياكي هلأ توعديني ما تستسلمي. عن جد عم تحكي؟ ما رح استسلم. ستك كان معها حق. توعديني؟ بوعدك رح ضل قوية. تفضل. معي يا لينا. فوتي لشوف. برجع بحاكيك. عدي لشوف.